عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم غندير معكم واحد الطويجين ديال البطاطا والبيض، تيجي يا سلام. هانتوما شوف كيفاش تيجي، او فن فن فن. تفضل الوليس امرا. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنسونوش من اللايكات ديالكم والكومونتيرات الزوينه ديالكم، دخلوا اشتركوا في القناه. مرحبا بكم، الف مرحبا. فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله بحول الله. هذه هي الشهيوه ديالتنا ديال اليوم. غادي ندوزو دابا ان شاء الله باذن الله المقادير وطريقه التحضير، وخليكم معايا. غادي ندوزو دابا نديرو اسميتو. انا ديجا رديت الطاجين، غادي ندير الزيت، واحد نص كاس ديال الزيت. غادي نقول لكم علاش. عندي هنا الزيت غادي نخليها تسخن. دابا بعد ما سخنت لي الزيت غادي نضيف الثومه، خليها واحد نص دقيقه هكا القليه ديك اللي في الزيت. غادي نزيد عليها بصيله مشلضه دقيقه، ندير واحد شويه الملحه، ونخليها تشحر واحد 5 دقائق، وعاد نزيد عليها البطاطا. دابا غادي نشوفوا البصيله ديالتنا فين وصلات. ها هي كتشحر. هنايا راده المقله دايره فيها الزيت السخن. ندير واحد الصوص معدامه عندي، ولادي تيبغيوها مع الغدا هكا ديما يغمسوا فيها. ندير مطيشه وبصيله صغيره، شويه الثومه، ورقه موسه، شويه الزعتر، الملحه. كنخليهم حتى يطيبوا، تنطحنهم وتنصفيهم. كندير المقله ندير فيها الزيت، ونزيد واحد دريس الثومه محكوك، سميتو وتنديرها فيها وتنخليها طيب. ها هو الصوص البنات. مطيشه طيبتها وطحنتها وصفيتها، درتها في المقله، غطيتها هكا باش ما تبقاش تفتش ليا على البوطه. بعد ما تشحرات ليا البصيله، عندي هنايا الفري، ديك البطاطا قطعتها هكا مربعات، وغادي ندوز نديرها في الطاجين. هذه غادي نخوي عليها البيض، تجي ملذة بهاد البصيله مع الثومه، تجي يا سلام. ودابا غادي نقص عليها وغادي نخليها طيب في الماء ديالها، لا في البخار. ما غاديش نزيد لها لا ماء لا والو حتى في الاخر. وغادي نزيدها شويه من هاد الصوص هادي، واحد 4 المعالق، باش نبغي نخوي عليها البيض. هذيك الصوص دابا هي نتبلها شي شويه، فيها شويه الكمون، شويه السودانيه حاره، نزيد شويه صافي. دابا غادي ندوز ندير لها شويه الابزار، شويه الابزار هكا، نزيد واحد شويه الملحه. انا تندير الملحه بيديا باش تنعرف اش تندير.
وغادي ندير فيها واحد شويه ديال الخرقوم، شويه السودانيه حاره، ندير شيشه ديال السودانيه، وندير شويه سكينجبير هو غير شويه، واحد شويه د الكمون، غندير البيض عاد نخوي شويه، نزيد شويه الكمون صافي. دابا نخليها هكا نحركها، نخليها كيما قلت لكم، غادي نغطي عليها وننقص عليها ونخليها طيب على خطره، غنزيد حتى شي قطره الماء غير هكا مع بعضياتها هكا. هاد الحاجه الا نقصتي عليها العافيه ودرتي وغطيتيها صافي، داك البخار تيرجع عليها تيطيبها تتجي صافي. الاخر نزيد شويه الربيع منين ندير البيض، ودابا غادي نغطي عليها ونخليها، وغادي ندوز نتبل هذيك الصوص. راه هي انا حولت الطاجين لهيه وجدت هاد الصوص، غندير شويه الخرقوم، شويه السودانيه حاره، شويه الكمون، شويه سكينجبير، شويه الثوم بودر، نزيد وقيله شي مليحه، مع دايره الملحه ديجا درتها فاش كنت طيب، لكن حتى نذوق. غادي نخليها حتى توقف في الزويته ديالها، نغطي عليها باش مابقاش دير ليا تفتش ليا على البوطه، كنغطيها بلاطه الكوكوت. بنات الزوينات دابا غادي ندوزو نخليو البيض، غادي نديرو كيما قلت لكم انا عشيشات هكا. شوفوا البطاطا كيفاش طابت، ندير واحد شويه د المليحه، ندير شي مسوس، والله غادي ندير العكس، نحركها بعدا مع ديك المليحه هكا. غادي ندوزو نهرسو البيض هكا عشوائي، نديرو واحد الوسط، ندير انا 6 البيضات، وعلى حسب كل واحد افراد العائله اللي عنده، يدير 10 يدير 4 6 8 على حسب. هكا باش داك البيض يزلق في هذاك في الجناب، تجي كل هاد البطاطا ملبسه بالبيض. نزيد دابا شويه الابزار، شويه الملحه، شويه مليحه فوق البيض، شويه الابزار،
الابزار تا هو نزيدو غير بيدي، انا راه عزيز عليا العطريه نديرها غير بيديا باش هاني شويه الابزار شويه باش عطينا حتى واحد اللذه هكا. وغادي ندوز ندير له واحد شويه المعدنوس. المعدنوس انا ما عنديش خضر، كان عندي في المجمد، عرفتي الا كان في المجمد تيولي ماشي داك تيتبدل ليه اللون ديالو. صافي غادي نرش واحد الرشيشه ديال السودانيه هكا، رشيشة الكمون، غير شويه صافي. دابا نخليه يطيب، نغطي عليه ونخليه يطيب. البنات الزوينات، هذه هي نهايه الفيديو. هذا هو الطاجين اللي شاركت معكم ديال البطاطا والبيض. شوفوا تبارك الله كيفاش جا نتوما، يا سلام. بصحتكم وراحتكم. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والكومنتيرات الزوينه المحفزه ديالكم. مرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي للقناه، مرحبا بهم الف مرحبا. ومرحبا الكبيدات ديالي، الغزالات ديالي، الوريدات ديالي مدعميني من بدايه القناه، هلا يخطيهم عليا. مرحبا بكم كاملين والف مرحبا، هلا يخطيكم عليا. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.